ال page ديال بوريكي فارم تسباندات. فقت الصباح لقيت ال page ما كايناش، من بعد ما وصلت ل 23 الف متابع، المدة ديال العامين ديال الخدمة اللي فيها. واخا ان في هاد العامين هادي اللي دازت ما كنتش مركزه على ال page 100%، حيت كانوا عندي التزامات بحكم ان كان عندي القطيع ديال الديك الرومي والقطيع ديال الدجاج، وفي نفس الوقت كنت كن préparer البلاصة فين يكون الدجاج اللي ان شاء الله غادي ن lancer ها عن قريب ان شاء الله، فاش كاع غيساليو الامور القانونية اللي شوية معطلين مازال ال projet، باش هكا نعلن بصفة رسمية وقانونيه على بوريكي فارم. وبصراحة بسبب هاد ال page تعرفت على بزاف منكم، من مربيين الدواجن ومربيات الدواجن على مستوى المغرب كامل تقريبا، وحتى الناس اللي كاينين على برا المغرب. طول هاد المدة اللي كنت كنشارك معكم les vidéos، كنت كنشارك معكم جميع التجارب الحقيقية اللي مريت منها وجميع المشاكل اللي كنت كنمر منها في هذا الجانب ديال الدواجن، رغم ان كاينين ارباح وكاين بزاف المسائل، خاصة الناس اللي كيبغيو هذا المجال، كنت كنشارك معكم جميع التفاصيل. دابا حاليا صراحة ما عرفتش واش غادي يرجعوا لي la page ولا لا. حاولت نتواصل دابا مع فيسبوك، ولكن الى الان ال page مازال ما رجعش. داكشي علاش ما غاديش نتسناها، غادي ندير page جديدة اللي غادي ن lancer فيها ال projet بشكل رسمي ان شاء الله، ولكن ال page غادي نكريها من دابا باش تكون واجدة. واصلا حتى الا ما كنتش في les réseaux sociaux، ال projet ديال الدواجن راه غادي. وشكرا بزاف على الدعم ديالكم والوفاء ديالكم لبوريكي فارم.